السلام عليكم، كي راهم الزينات؟ ان شاء الله راكم كاع ملاح، وان شاء الله دائما وصفاتي يلقوكم غاية. بما انه غدوه ان شاء الله la rentrée، ان شاء الله دخول موفق للجميع ان شاء الله، و surtout وليداتنا ان شاء الله يكون عام تاع خير وعام تاع ربح عليهم. بهذه المناسبة بين بلي ما غاديش نراطيها، جبت لكم واحد les cookies. على بالي بلي ما ينجح لكمش بزاف، وعلى بالي بلي كاين اللي يعطيه لكم بالميزان وبالغرامات وكاع. عطيت لكم طريقه سهلة وبسيطة وبنين بنين بنين. شوفوا هاد les cookies، واحد البنه فيهم ما تحقوا لا cerceau باش تخرجوهم، لا ميزان لا والو، ومقادير مضبوطة وغير بالكاس. على بالي بلي حديروا بهم حاله. دوك نحل لكم نوريكم من الداخل باش تشوفوا. الا بغيتوهم يكونوا croustillants تنجموا تكثروهم في الطياب، بغيتوهم يكونوا كيما هكا شوفوا لي كيفاش يجوا من الداخل. انا ولادي يموتوا عليهم، و surtout هكا بنتهم بنه. انا درتهم ذوق الكراميل، انتم تنجموا ديروهم ذوق الشوكولا، تنجموا ديروهم vanille، تنجموا ديروا كيما بغيتو. المهم تبعوا لي غير الوصفه. وفضلا منكم البنات، فضلا منكم خلوا لي les commentaires بزاف و les j'aime و partagez الفيديو باش هكا الفيديو والاشعارات يوصلوا لكاع les abonnés، خاطر بزاف راهم يقولوا لي ماهمش وصلونا الاشعارات من les commentaires كيكونوا ناقصين وال partage و les j'aime، راكم عارفين. اما لا تهلاو فيا، راني موجدت لكم واحد السلسلة تاع les gâteaux prestige غير توالا غير تاع الورشات ما كانش في اليوتيوب. ما غير ما تراطوش باش يوصلكم الفيديو. هنايا راح نجيبو؟ راح نجيب المارغرين. انا استعملت هذه تاع Gâteau Max، هذه مارغرين نباتيه 100% وخالية من الزيوت المهدرجه. معناتها اي كاطو تخدموه بها تاكدوا باللي البنه تاعه بنه وما فيهاش كي نقولوا ديك quantité كبيرة تاع الماء. وثاني اللي بغيتو الكاطو يكون يريح ريحه مليحة، اما لا غير استعملوها على ضمانتي. غادي ندير كاع 250 غرام كيما هي. من بعد راح نزيد عليها رشه تاع الملح، غادي نزيد عليها رشه تاع الملح، غادي نزيد عليها هنايا عطر الكراميل. قلت لكم انا راني باغيته يكون ذوق الكراميل. غادي نعطيكم مكونات مضبوطة. تما غادي نديرو عطر الكراميل، غادي ندير كاس عند الخط تاع سكر بني. شوفوا البنات، والله العظيم غير السكر البني يمد فرق في les cookies احسن من السكر الابيض، وماش غالي بزاف، وراه عندي انا في المحل promotion. اما لا غير profitez باه هكا تخدموهم لولادكم، يدوهم معاهم في ال lunch box تاعهم ولا في اللمجه، احسن من انكم تشرو لهم les cookies تاع برا. انا درت هنايا كاس عند الخط. هاد المكونات غادي نخلطهم كاع غاية غير ب spatule، ما غادي ندير لا batteur لا والو. شوفوا هاد الوصفة ناجحة مليار بالمية، جربوها على ضمانتي ان شاء الله تجربوها. حتى لو كان ما كانش عندكم السكر البني جربوها كي نقولوا بالسكر اللي عندكم، بصح بالبني تمد بنه ولا اروع. معليش، المهم نتوما جربوها و essayez، وتعرفوني بلي انايا الوصفات تاوعي قبل ما ن partager هم معاكم ياكلوهم ولادي عاد ن partager هم معاكم. تما تاكدوا بلي اي وصفه غادي نديروها من عندي صادقة مليار بالمية. شوفوا لي هنايا دخلت مليح المارغرين مع السكر والرشه تاع الملح والعطر الكراميل غاية. من بعد راح نزيد عليهم زوج حبات تاع البيض. اذا كان عندكم البيض كبير تنجموا ديروا غير حبه، انا البيض كان عندي صغير. زدت عليها هنايا رشه تاع vanille، soit poudre ولا liquide، باش نزيد نخرج ال goût تاع الكراميل. تعرفوا ال vanille ديروها كاع مع les goûts، هي تزيد تعزز لكم الذوق تاع l'arôme اللي تكونوا دايرينه. شوفوا لي هنايا دخلت مليح دوك المكونات، نزيد زوج حبات تاع البيض. وغير بال spatule، لا batteur لا والو. بغيتو ديروا ال fouet تاني تنجموا ديروها، انا قلت نعطيها لكم طريقه سهلة باه كاع تنجح معاكم. essayez هنا دخلوا مليح البيض مع كاع دوك المكونات حتى ينسجموا كاع. ومن بعد هنايا نروحو نجيبو الفرينة. الفرينة ثاني غادي نعطيها لكم مقادير مضبوطة. انا دات لي زوج كيسان كما راكم تشوفوا فيهم معبرين قدامكم، زوج كيسان كاملين. الكاس اللي تعبروا به السكر عبروا به الفرينة. شايله حنايا السكر درنا عند الخط، اما الفرينة ديروها الفوق معمر كما راكم تشوفوا. نزيدوا عليه paquet تاع خميره الحلويات، ونجمعوا. هنا تاني تنجمو تجمعوا غير ب spatule، ما تنجمو ديروش كاع يديكم. غير انايا هكا ولفت نبغي ندير يديا، تما تلقوني دائما يديا حاضرين في les pâtes. بصح تنجمو غير بال fouet كيما راكم تشوفوا، تخلطوه من الفوق لتحت من الفوق لتحت بلا ما تعجنوا، حتى تدخلوا كاع دوك زوج كيسان تاع الفرينة في هذا الخليط. اليوم غادي تولوا professionnels تاع الكوكيز، غادي ينجح لكم. بغيتو ديروه بذوق الشوكولا تنجموا تنقصوا من الفرينة وديروا كاكاو، بغيتو ديروه باي goût تنجموا ديروا les arômes. هذا ما كان. كاين اللي راهم معتمدين حتى مشروع يخدموا فيه، يخدموه ويديكوروه من فوق ب les chocolats tartinés، بال pistache، بكل شيء. اذا بغيتوني نديرها لكم نديرها لكم. شي لا رانا داخل في ال moment تاع la rentrée، على بالي ولادنا ما يبهدلوا رواحهم، يوسخوا رواحهم بالشواكل بزاف، وتنديرها لكم هكا simple وساهل. شوفوا لي القوام تاعها كيفاش يجي هكا. غادي déjà كتخلوها تبرد غادي تزيد تشد روحها، خاطر المارغرين غادي تشد، غادي تبرد. في هذه المرحلة هنايا نروحو نجيبو شوكولا نكونوا قطعناها، chocolat pépite اللي تتباع ولا اي نوع تاع شوكولا يكون عندكم، قطعوه قطع صغيرة ونديروه في الوسط كي نقولوا في la pâte، ونخلوه شوية نديكورو به من الفوق. انا هنايا قاعد نوريكم في القوام تاع la pâte. من بعد روحت جبت الشوكولا، كانت عندي انا chocolat glaçage في الدار، قطعتها قطع صغيرة وغادي ندير منها غير حبات، خليتها بردت هنايا مليح باه تعاوني كي نقولوا ما تجيش دايبه. خليت هذا شوية باش نديكوري به من الفوق en cas حبات ما توصلهمش، ولا نخلطوا كلشي كيما هكا. هذيك الشوكولا اللي قطعناها قطعه صغيرة ولا pépite chocolat ونديروها كيما هكا في الثلاجة، نخلوها هكا قولوا واحد ربع ساعة ولا، عاد نبداو نكوروا فيها ونديروها في ال plat. هكا يولي القوام تاعها. اشوفوا لي هنايا كي خليتها بردت، انا خليتها واحد ربع ساعة في الفريجيدير. شوفوا لي غير خلوها تبرد ولا في congélateur، شوفوا وحدها. سيو باش ديروا كرات هكا يكونوا 40 غرام ولا ما تكبروهمش بزاف، خاطر déjà غادي كي نقولوا ينتفخوا في ال four. هكا يكونوا كرات عشوائيين. هذا ال moment هنايا كي تبداو تكوروا فيها حموا ال four مليح، حموه غاية غاية، من بعد نقصوه وخلوه على 180 وخلوهم يطيبوا. شوفوا واحد 10 دقائق ربع ساعة maximum يكونوا طابوا. شعلوا لهم من الفوق، sinon اذا ال four تاعكم يطيب الفوق ومن تحت هذيك مليحة كاع، ديروهم ضربه واحدة يطيبوا من الفوق ومن تحت. هنايا شوفوا لي انا بعد اللي كملت كاع ال quantité هذيك اللي عندي، غادي نجيب الشوكولا هذيك اللي خليتها ما درتهاش في الوسط ونبدا نبيكي فيها هكا باش يجوني les cookies فيهم كاع الشوكولا من الفوق. هكا طريقه سهلة انه نعاودو نبيكو شوية نتاع الشوكولا من الفوق باش يجونا هاد les cookies كاع كنقولوا تكون فيهم شوكولا. والاحسن كان تكون عندكم chocolat pépite يجو كاع خير وخير. هكا بعد اللي كملتهم ندخلهم يطيبوا. وشوفوا لي هنايا بعد اللي طابوا واحد الروايح، واحد البنه، واحد le goût، واحد شنو نقول لكم. ان شاء الله تجربوهم وتمتعوا بهم. ما تنسوش تدعوا لي ولكم بالمثل.